سلام سلام حبوبات، صلوا على النبي الحبيب، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد. البنات بغرير في الشباب على وقفه وانتي درتيه يجي متقب كما نقولوا كيما الشهده، والخفه اكدي لي على الخفة. البنات يجي هايل بمقادير مضبوطة، مقادير غير بالكاس، هكا باه البنات يقدروا يديروه. لهنا البنات حبيت ندير البغرير هكا بالكاس parce que به البنات كي يديروا الكيال هكا بس الكاس ويصدق لهم، يحبوا يزيدوا يعاودوا يديروا. درت 3 كيسان سميد رطب. السميد كي تخيريه ديما يكون اللون تاعو صفر باهي هكايا شباب. مغرف خميره ممسوحة ماشي bombée، مغرف سكر ممسوحة ماشي bombée، والملح، الملح اللي يكون عندك على حسب ما راكي مجربته. انا الملح الخشن اللي هنا نطيب به، ما نطيبش بالملح normal. ونديروا 4 كيلات ماء. درت لهنا لحد الساعة درت 3 كيلات، نخلطهم بالمغرف مليح البنات، نخلطهم مليح مليح 3 كيلات، ومن بعد باه نزيدو الكاس الرابع تاع الماء، ومن بعدك نزيدو الكاس الرابع البنات هكا كي نخلطو في الاول، ومن بعد باه نزيدو الكاس الرابع هكا البنات. ومن بعد نديرو الخميره والخفه هذيك اللي تزيد في البغرير تاعك، كي ديري كيما هكا فرغي لي هذاك الخميره وزيدي لها même pas مغرف صغيرة هذيك تاع القهوة، قهوة حليب، خل وحبه بيض، وبداي ديري لي بال mixeur هكا. اني معوجات والبنات هكا شوفي هذيك الرغوه، هذه هي اللي معناتها البغرير راهي كشغل يندلك. اني معوجاتو هذه الساعة هكا، اني معوجاتو البنات، ودركا هاني طلعته وشديته هكا بيدي. تشوفوا البنات نطلع ونهبط كي شغل رانا نخدمو في المايونيز كيما هكا البنات، نخلطوه مليح مليح. ومن بعد خليه لي حبيبتي يخمر même pas 10 دقائق، ربع ساعة شوية، 10 دقائق ربع ساعة، وبداي طيبي. لازم البغرير نخلوه يرتاح شوية باه نبداو نطيبو البنات. لهنا بعد ما ارتاح حبيباتي بديت نطيب direct. جبت ال crêpière تاعي ولا المقله اللي تكون عندك ولا الطاجين تاع الطين اللي يكون عندك حبيبتي كيما هكايا. المقله ديما خليها spécial البغرير les crêpes، خليها حاجة نقية غير الحاجة هكا، parce que البغرير ما يحبش المقالي يلصق. هكذا حبيبتي. جربت معاك من الخبزة الاولى، من الخبزة الاولى يجي متقب، يعني ناجح 100%. وديما البنات راني نأكد مع البنات وبنياتي ديما حمريه شوية، خليه يطيب، والنار تكون فوق المتوسط شوية، فوق المتوسط شوية. وديما مسحيها هكا papier، وزيدي كي شغل papier ديري حبيتي ديري فيه شوية زبدة ومسحيه هكا كي شغل ترجعي تبرديها، ترجعي تبردي لي المقله. هذه الخبزة الزوجة، parce que راني شاده ال portable بيد ونصور لكم direct، ونفرغ بيد البنات. هذه شوية عوجتها راني نوري لكم فيها اللي هي عبزت الغراف. الغراف كي نديرو هكا نديرو غير شوية بالعقل كيما هكا. والمقله حبيبتي استعملي كيما هذه المغرف تاع السيليكون ولا تاع الحطب باه ما تخسريش المقله تاعك، ما نبشوهاش بحاجة تاع حديد، غير مغرف تاع حطب ولا تاع سيليكون كيما هكا حبوبه. كيما هكا كي تشوفي الخبزة الزوج هذه الثالثة راني direct مصور فيها معاكم، يجي متقب كي الشهده. ها او كي تحطيه حبيبتي لوحيه فوق باش كي السربيته هكايا وطيبيه ولوحي باه ما يلصقوش على بعضهم، هما ما يلصقوش، يجي متقب وخفيف خفيف. اكدوا لي على هذيك المغرفه تاع الخل تزيد لها الخفة البنات، يجي خفيف خفيف، يجي هايل البنات. ان شاء الله تجربوه حبوباتي. وهكا درت les mesures بالكاس باه حتى بناتي دير لي ب les mesures بالكاس، parce que بنتي كي شافت الفيديو راحت عاندتني ودارت les mesures كبار، حاصلت في الطياب. eh ben قلت نعاود الفيديو بالكاس هكا باه يبقى. وهنايا العسيله والزبده، انا يحبوه لي بالعسل والزبده للامانة. تسمى اكلاتنا التقليدية راكم تعرفوا، ما نقدروش نقولوا لهم هاك ولا هاك. وهنا راني نقطع لبنتي الصغيرة. نظام الكيتو ما نقدروش ناكلو هذوما الاشياء البنات، mais نفوتوا الريجيم تاعنا ان شاء الله ونرجعوا ناكلو بكميات قليله. وكاين وصفات، mais الله غالب ما عنديش الوقت، الله غالب الله غالب. حتى البغرير نقدروا نديروه في نظام الكيتو كيما هكا حبوباتي، يجي خفيف. ان شاء الله تجربوه كاع يتيك خفه على وقفه وانتم درتوه، surtout للبنات. حبيباتي نقول لكم لهنا ما تنسونوش ب les j'aime و commentaire و partage، وعلاش لا لا. سلام حبوبات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا لي كيفاه يجي. سلام.